ايه لا شفني. كيف السلام؟ سي السلام عليكم. حيت التكنيلي ما فهمتش هاد الوقت واقفة عليا بحال هكا. اختي انا راه كدوزي من هنا، اييه كتعجبيني وبغيت نتعرف. كنعجبك؟ ها واش كتشوف وجهك في المراية قبل ما تجي توقف عليا وتهضر معايا بهاد الطريقة؟ واش هاد المستوى ديالك هو المستوى ديالي باش توقف عليا؟ ما فهمتش. سير غادي شريف نولا هذاك الشريف سن الحاجة اللي كتناسبك لا جاي عندي انايا. ما فهمتش علاش زعما غير هذاك الشريف على غير هذا الشريف اي بلاصة بانت لك خصو يمشي يقصدها ولا شنو؟ شد قلة الادب، شد التصرف الحيواني المتسخ. ما فهمتش اش هاد الحيطات اللي جا منك دابا في هاد الساعة ملي شديتيني انا غادا في الطريق. ما فهمتش انا هاديك القضية شنو عندك زعما؟ واش خصني ولا حتى طوموبيلتي انا قدام باب الدار ولا شنو؟ ولا خايبة اللي حقرتي حقره، راك محقور اصلا. شوف حالتك كي دايرة. زيدي زيدي يلاه زيدي. علاش دويتي معها بحال هكا؟ كيفاش علاش دويتي بحال هكا؟ ماشي الطريقة اللي وقف علينا بها كيف دايرة. ما كانش عارفك تدوي معاه بحال هكاك. ما عجبنيش التصرف اللي تصرفتي معاه على هذاك ما هذاك الشكل هكا كاينه. كيفاش خصني نهضر معاه ديال شكل حاجة ما شفتيش كي داير؟ ما كنحقروش الناس حاجة. يلا واني انا حقرت وما قلت لي حتى شي حاجة. انا قلت داك الشيء اللي هو فيه صمتي بزاف. كان راك تهضري معاه بطريقة زوينة. كيفاش مثلا نعطي الحليب والتمر على ديك الوقفة طيح مني كيلو ديال الخلعة بان لك حليب والتمر. هو هي هادي كلمة طيبة كأوجه ما قلت لي شي حاجة. انا قلت لك هذاك الشيء اللي هو كاين فيه مستوى. شنو مستوى دابا بحال هذاك كيجي يدوي معايا انا؟ علاش مالو هو؟ قولي لي عطيني شي حاجة اللي غتقنعني. مالو؟ ما عجبنيش gardien ديال الخلا ما عندي ما ندير به انا. اختي شنو gardien مالو؟ ولا نسيو كيخلعني خصني نحط طوموبيلتي وكل حدا بالدار. خصنا نكونوا فخورين بلا بال gardien ولا بلا عامل النظافة ولا رجانه. انا ما قلت حتى شي كلمة ديال العيب. ويلي خصني زيدي زيدي خليني نشوف. اذا نقول لك انا غادي نمشي نقضي واحد الغرض فكرتو ما غاديش نمشي معاك ياك اختي. لا لا سيري يلا bye bye حتى العشية ونتعيطوا. يلا bye السلام عليكم. بسلام. بغيتي تسلم عليا؟ لا خصني نسلم عليك. شتي صاحبتك شنو دارت ليا؟ عرفتك مقلق وعرفت.